مرحبا بكم في الحلقة 19 من توندونس بلوس. 3 ادريس اوتيل باش نتعرفوا عليهم اليوم. جانيت فاشن في المنزه 5، رايان جاردن في سكرة، تاتو شوب في المرسى. بونجور ومرحبا بكم في حلقة جديدة من توندونس بلوس. احنا توا في المنزه 5، على يمين نهبطوا الارينا وعلى يساري نطلعوا ليسي منزه 6. الادريس هذايا سهله برشا وما نتصورش ما تعرفوهاش، على خاطر اللي يتعدى من المنزه il ne peut pas rater cette façade. جبتكم لجانيت فاشن، هوني من لوكاسيون للفونت اللي عندها سهريه ولا عرس تجي تلقى تو لي شوا ميدام، من البرودري لي سامبل لي تراديسيونيل للمودرن، نلقاو تو لي ستيل اي توت لي كولور. ما نكثرش عليكم برشا، نمشيو نطلع على مدام ساميه. يلا Baby, we should stay close tonight. عسلامة. I don't trust me. الأدريسة الأولى شوروم جانيت فاشن في المنزه 5. Yeah, baby, we should stay close tonight. 'Cause I don't trust myself with loving you. Maybe we should hold hands tonight. 'Cause I don't trust myself with loving you. مدام سامية، شنو أحوالك؟ لاباس الحمد لله. باش تحكي لنا على الكونسيبت نتاع جانيت فاشن، من وقتاش وكيفاش بديت ومن أول الحكاية. مرحبا بكم. يعيشك. مرحبا بك مرام. يعيشك. والله بديت عندي 5 سنين هكاكا، بديت في باب السويقة وتوا عندي عامين زدت حليتهم في المنزه 5. داكور. شو هما لي ستيل لي توندونس نتاع السنة اللي نلقاهم عندك؟ نورمالمون التوندونس كلها عندي السيرين، البالون، باروك يا ça n'a pas été toujours une tendance، يعني كل عام فما يعني الباروك. الباروك اللي فيه أكثر فوليوم معناها. داكور. وشنو خدمتوا يعني في البرودي ولا في فما في السامبل دونتيل سامبل دونتيل ديكالي، وفما اللي يبدا مطروز برودي. ولي كولور ابار سواري خد برك الله هوني ندخلوا عندك نلقاو الالوان الكل يعني توت لي كولور. في لي روب دو ماريي فما اون توندونس كولور سنة البلون، سيرتو البلون اكثر حاجه. كنا قبل نخدموا على ليفوار، سنة البلون. داكور. اكسبسيونيلمون شنو الحاجه اللي عندك مختلفه ولا زايده على العباد الاخرين في فوتر توش؟ يعني توش اللي احنا دونتيل برودي الكل بالكريستال وشواروفسكي داكور. اوكي. فما فيكو سي لا سيزون توا قربنا وطقس ولا رجع مزيان والعرايس بدات تتحضر في روحها، فما بروموسيون ولا حاجه هكا؟ عاملين بروموسيون دي فورفي. داكور. كان تقول عليهم شويه باش العباد اللي تفرش توندونس بلوس تبدا عندهم فكره. فورفي عندنا فورفي مارياج، وطيه، قفطان. عندنا فورفي للمارياج. دونك عاملين فيهم صوم مزيان ابارامون. عاملين فيهم صوم مزيان ومرحبا. نلقاوك في المازا 5 ونلقاوك مازال زاده في باب السويقه. اي داكور. باش العباد يعني تعرف تجي الادريسه نتاع مازا 5 ولا باب السويقه. اوبجيكتيف مدام سامية ان شاء الله ما خير، ونحاول نرضي لذوق الناس الكل ومرحبا بالناس الكل، وماذا بيا راضي العباد الكل. ميرسي بوكو مدام سامية. عايشك. ميرسي. عايشك. غير يا جماعة، احنا توا في دار فضال سكرة. تقولوا سورمون شبيها مرام تضحك، نضحك على خاطر بور موا الادريسة اللي جبتكم ليها توا باغمي لي ميور ادريس اللي توندونس بلوس هزتكم ليها. احنا توا قدام ريحان جاردن، اون بيبينيير عالم نتاع نباتات، من لي بلان ديكستيريور لي بلان دانتيريور، حاجه مي فريمون من وراء العقل. اي سورتو العباد اللي مغرومين باللي بلان باش ياخذوا على الادريسه نتاعي هذايا. هيا نعملوا طلع ما نطولش عليكم، خلينا ندوركم للعالم الجديد. يلا. Feeling the sunrise, even in the night time. It's hard to adjust now, 'cause you ain't around. No. Do they treat you real nice? الأدريسة الثانية بيبينيير رايان جاردن في سكرة. When will I see you again? I just wanna hold your hand.
خليل باش تحكي لي على لو كونسيبت نتاع العالم اللي عايشين فيه magnifiquement beau. Franchement, rien à dire. On représente une pépinière qui est nouvellement créée. Ça fait on travaille depuis في البيبينير هذه depuis 2 ans et demi installé لنا. حلم خلطت انا وشريكي خويا باش حققناه avec les difficultés اللي موجودين الكل. C'est pas évident franchement. On essaye d'avoir un maximum de plantes et la gamme نحبوا تكون variée برشا. هوني فما deux axes تخدم على deux axes la vente et la conception. كنت تفسر لنا شويه يعني باش العباد تعرف اللي باش تجي هوني وتشوف لو موند الموجود هنا ابار. احنا نعملوا tout ce qui est importation. الاولى نجيبوا des produits من برا. Plus on fait une petite production. D'accord. اللي هي pour les plantes saisonnières اللي نستحقوا لهم في البريود نتاع الربيع في وقت اللي يتبدل الطقس. خاطر احنا on vise aussi la conception paysagère. C'est-à-dire la conception paysagère. La conception c'est les clients وقت اللي يجيو لهنا للبيبينير يختاروا les plantes نتاعهم. Ils ont une petite idée على حبهم شنو هي البلانت اللي يحب يشريها. مي الفكره نتاع الميز اون بلاس وكيفاش تنسق لو جاردان ناقصه شويه. ما سهله هي. نحاولوا احنا باش نعطيو اون برون ليدي نتاع الكليون نشوفوا شنو يحب بالضبط وعلى الباز نتاع الشوا نتاعو هو احنا نعملوا له اون اسكيس ولا نعملوا له اون كومبوزيسيون فوالا ونزيدوا نعينوه باش نحسنوها. ابروكسيماتيفمون قداش عندنا من برودوي هنا؟ في البيبينيير عندنا صلي على النبي اون جام تري فاريي ونومبر كبير ياسر نتاع بلانت اللي يوصل لل 1000 1500 نوعيه اللي هما بين الانتيريور والاكستيريور. الانتيريور والاكستيريور واللي هما يتزادوا في البيريود في السيزون. في السيزون. في الربيع اكثر بيان سور سي بلو كولوري سي بلو فاريي. Est-ce qu'il y a des projets de l'avenir? Inch'Allah, on projette Inch'Allah avoir un espace أكبر برشا من هذايا dans les normes européennes. Suite اللي احنا Inch'Allah on va faire un partenariat مع يتسمى le premier voire deuxième plus grand fournisseur في العالم. Les Italiens. C'est des Italiens. Merci beaucoup Khalil. Merci. يعطيكم الصحة. C'est un très grand plaisir. Merci. Merci. يا جماعه احنا توا في المرسى في الشارع الطيب المهيري. تعرفوني انا مرام ما نجمش نسكر الحلقه نتاعي من غير ما نهزكم لادريسه اكسبسيونيل اي سورتو با كوم لي زوتر. احنا توا قدام وشم بروفيشنال تاتو باي فواز. كيما تعرفوا دوبي دي ميلي داني وفي برشا حضارات قبل تاتواج موجود وهوني في تونس زاده نسميوه له شم واليوم في تونس ولا اون فغي توندونس. ما نطولش عليكم برشا يلا نعملوا تاو. هلو فوز كومون سافا لاباس سي توا؟ ولادريسة ثالثة تاتو شوب في المرسى. Notre fameux tatoueur en Tunisie, très connu. يعيطوا لك فوز d'ailleurs. في الجزائر. هكا في الجزائر. خاطر ما عرفوش ينطقوا اسمك كونتر فواز فواز. فاوز. فاوز لا فاوز يمشي. باش تحكي لنا على comment est venue l'idée de devenir tatoueur parce que c'était pas ton domaine apparemment. دخلت نقرا اوتون كانجينيور دو سون في المغرب. معناها قعدت مع السيد اللي مشيت نخدم عنده اوتونك ندبر في راسي. من العام الثالث وقت جو كومونسي قلت فوالا خليني نشوف شنو كيفاش تصير الحكايه. وليت نفهم فورماسيون. يعطيك صح نفهم الماكينه هذه شنو تعمل لي زيغوي هذوما ديستيني لشنو فهمت. وقداش قعدت باش تعلمها؟ وفغي سون جومو يعني سيريوزمون مازلت نتعلم شنو تو باش نعمل ستاجات نعمل ذاك داكور يعني il y a toujours une évolution par rapport à ما فماش حاجه معناها كو معناها فورماسيون او كاو داكور. شو هما لي توندونس فواز هكا اكثر لي تاتواج دوموندي مثلا يجيك طفله ولا لا يقول لك لي تاتواج دوموندي اللي تلقاهم عاملين لي ستار باغ اكزومبل عامله ريانا حاجه لو باش يجيك واحد يقول لك عاملين هذوما لي توندونس يجيوك قالوا لك عملوا لنا بابيون ولا عين بابيون هكا برشا عين زاد برشا سيريوزون داكور والعين برشا زاد تري بيان داكور. اوبجيكتيف فواز بور لو مومون عندي ايكول قاعد نحل فيها
c'est génial. Un tatouage, voilà. C'est-à-dire que tu vas former les gens ou là... C'est ça, ouais. C'est une c'est école excellent. spécialement tatouage, piercing et tout ça. Bravo. Merci. يعطيك الصحة. تيب توب. ان توكا انا قلت لهم لذيذ اللي جيت اليوم ان شاء الله نخرج منها سلامات ما كانش نبدا نكمل في الثالث نتاعي توا جامي 203 دونك اون سي جامي بالك شي نرجع لك ما تحبش تعطي ان ميساج ولا تحكي على اون سيغتين توندونس ولا حاجة للعباد اللي qui hésitent entre faire un tatouage ou ne pas faire un tatouage parce que c'est symbolique un tatouage. يخمم بالكتاب قبل ما نعمل اي حاجه. بالحق فما اللي يعملوا كزلقه كي يعملوا تاتواج ومن بعد يحبوا يفسخوا. اي بيان سور انا عندي حتى في السونتر عندي اونتر جيمي عندي سونتر تاع دي تاتواج نحي فيه التاتواجات. دي تاتواج. Ah c'est excellent mais باللازر هو. اي باللازر c'est ça. Mais il reste toujours une trace juste نحب نقول للعباد بالحق. تراس تقعد راهو انت والجلده نتاعك راهو. كان باغ اكزومبل نقولوا واحد يتجرح وتقعدوا تراس مش يعمل زر باش تقعد تراس واللي ما تقعد مع الجلده ما تخليش تراس ما يقعدش تراس. Voilà, merci beaucoup Fawis. Moi je te revois pour le troisième tatouage. C'est quand tu veux. Et à très bientôt. Salut, عايشك.